بسم الله، اهلا بيكم في فيديو جديد. سريعا كده، في مشكله كتير اوي ناس بتقابلها، اللي هي مشكله عدم تناسق الريش، او ان الريش بيقع، او ان الريش بيبقى مقطوع اصلا في جسم العصفور. فازاي نحل المشكله دي في دقيقه بسرعه؟ اولا خلونا نقسم الموضوع لجزئين. فكره ان الريش يعني مش يعني فكره ان عدم تناسق الريش ده بيكون يا اما الريش اصلا قليل واقع خالص او عمال يقع، او الريش النقطه التانية ان الريش بيبقى موجود في الجدر اصلا بس مقطوع. ده غالبا بيكون نتيجة ان كان في حد يعني بيحاول يضرب العصفور او حاجة، فقصله الجناح من قدام بحيث ان هو ما يطولش تاني عشان ما يعرفش يطير فيبقى قابل للتدريب. طيب النقطة دي بتتحل ازاي؟ في الحالة دي لازم بننتف الريشة المقطوعة او اللي كانت مقصوصة دي. نتف الريش دوت بيكون يعني بتقوم دايس على اول ريشة كده بضوافرك وتقوم ساحبها. لو ما بتعرفش تعملها ممكن تروح لاي محل عصافير او دكتور بيطري هيعملها لك حتى ببلاش اصلا. دي النقطة الأولى. والنقطة التانية، بلاش تشيل أكتر من 4 ريشات في اليوم الواحد. يعني حاول تقسم الريش. يعني أنت مثلا هنفترض إن أنت هتشيل مثلا، عايز تشيل ريش، شيل مثلا النهاردة 3 ريشات وبكرة 3 ريشات لو هما 6 وهكذا. دي كده النقطة الأولى، وده الموضوع اللي هو بيبقى البسيط يعني. النقطة التانية، بيكون أحيانا الريش عمال يقع وفي عدم تناسق وبيبدأ أحيانا يبان جسم العصفور. لو العصفور على عمر 7 شهور وبيبدأ يحصل معاه كده، فده بيبقى بيقلش، فده يعني بيكون حاجة طبيعية جدا. أهم حاجة تغذيه كويس. وفي بعض الأحيان في الصيف العصفور بيقعد يسقط ريش عشان بس يبقى اسمه قلش فرنساوي، عشان الناس اللي مش عارفة تعرف. ده بيكون بس بيخف الوبرة اللي في جسمه دي شوية عشان الجو حر. انما لو العصافير اصلا عندك ريشها بيقع، تحل المشكلة دي ازاي؟ او عدم تناسق الريش ده بتحله ازاي؟ رقم واحد، التغذية. طب ايه بالظبط في التغذية؟ ايه في الاكل بالظبط هو اللي بيساعد في الريش؟ اولا الخيار مفيد جدا، يعتبر من اكتر الخضار المفيد للخضروات المفيدة لجسم العصفور كنقطة الريش. الخيار والجرجير. خليك عارف، الخيار والجرجير اكتر حاجتين مفيدين. الخيار والجرجير، بعد كده البرسيم. ال3 حاجات دول لو تقدر تاكل عصفور منهم مفيدين جدا جدا. ولو تقدر طبعا توفر له بنجر برضو بيكون مفيد. التفاح بيكون مفيد لانه فيه حديد. بس الخضار ما يزيدش عن 2 مرات في الاسبوع. بتديله بعد كده، وكمان بتديله املاح معدنيه 2 مرات في الشهر. الاملاح المعدنيه مهمه جدا للريش. بتديله عظم الحبار وبيض بالبقسماط. والنقطه الاهم في الموضوع ده كله اللي هو محور ارتكاز يعني المشكله كلها واللي بتكمن فيها الحل، الشمس. لو انت عندك العصفور بيسقط ريش وحاولت كل ده معاه وما بيظبطش، حاول تحط العصفور في مكان بحيث ان نص القفص يكون فيه شمس. هتلاقي المشكله بتاعتك اتحلت في خلال مثلا 15 يوم، والريش ابتدى ينمو وابتدى يطلع ويظبط تاني. اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون يعني يوصل لكم المشكله ايه وحلها. لو اول مره تشوفنا اتمنى تنورنا وتشترك في القناه، ونشوفكم ان شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.